سائلة من بوسعادة تقول: زوجي يتكلم مع النساء في الهاتف خفية، ولما نفيق له، هكذا مكتوبة، ولما نفيق له، هاي فاقت لك، هاي فاقت لك، ولما نفيق له يحلف على المصحف، يا أعوذ بالله، يزيد يحلف على المصحف أنه لم يفعل ذلك. انصحني يا سيدي. إنه يقول أن أصدقاءه رجال ولكن أصواتهم أصوات النساء فقط. شعلها كيفاش؟ واش قال لها؟ قال لها هذو اللي راني نتصل بهم هم رجال باك، صوتهم باك جاي شغل تاع نساء. انت باك كي تشكي وكي توسوسي وانت يا اصحابك هادو كاع صوتهم تاع النساء، ما عندك صاحبك راجل صوته تاع رجال. انت يا ما صبتش اصدقاء غير اللي صوتهم اصوات النساء.